دايما كان عندي شك في نفسي، يعني دايما دايما عارف، دايما كنت عارف هوصل فين من قبل اي حاجة، من قبل ما اخش اول بطولة في حياتي. يعني عشان تفهم ايه هو النجاح لازم تفهم ايه هو الفشل الاول. في حاجة انا عايز اعملها فهعملها، هيجي يوم من الايام انا هجيب A5 ان شاء الله احسن من عربيتك. فكر فيها كأنك انت في الدنيا دي بيجري وراك اسد.